سلام البنات، مرحبا بكم معايا اليوم. غادي نتقاسم معكم دي طارطولات لاباط بلا زبده. الوغ يعني المقادير اللي غتشوفوني انا استخدمت اليوم راح تضاعفت المكونات. بالنسبه للمقادير اللي غتحتاجوا بيضه، 3 المعالق ديال السنيده، كاس العرب ديال الزيت، وغتحتاجوا 2 كيسان وربع ديال الفورص، واحد نص ديال الخماره، شويه ديال الملحه. بالنسبه للطريقه انكم غادي تجمعوا المكونات كامله، ولا بانت لكم لاباط باقي خاصها يعني ما مجموعاش، تزيدوا شويه ديال الماء بارد. هنايا لاباط ديال البسكوين بعد ما جمعتها ديروها في الثلاجه، من الاحسن تكون بارده، ديروها في المجمد واحد شويه ومهم ما تجمدش. غادي ندوزو نصاوبو. بالنسبه لاكريم ديال الحامض غنحتاجو 2 ديال البيضات، واحد 2 حامضات معصورين، القشور ديالهم غتحكوهم تخليهم جانبا، ودرت هنايا واحد 4 ديال المعالق ديال السكر كلاصي. وديجا كنت سبق ليا انني تقاسمت معاكم هاد لاكريم هنايا على حسب الذوق، اللي كيبغي الحلاوه يزيد السكر. هنا ضفت القشور ديال الحامض وشويه ديال الملحه. حركوا المكونات كامله باش ماشي تجيو ديريكتومون تحطوهم فوق البوطه، باش يعني ما تجيكمش لا كريم فيها بيض ديال البيض باين. حركوها مزيان حتى ما يبقاش يبان لكم هذاك البيض شويه كتكون ضروري ديك الشريطات ديال البيض كيكونوا. الو بقاو تحركوا طربوا داكشي مزيان. من بعد حطوها فوق في شي كاسرونه وديروها في البوطه على عافيه، تكون شويه مهيله ماشي مجهده باش ما تحرقش ليكم وانتم كتحركوا. هذه من بعد ما طيبتها غتاخدوا 2 معالق ديال الزبده، تكون شويه بارده، وديروها في الكاسرونه ولا في الطنجره وداكشي فين صاوبتو، باش يجي فاش يتجانس لكم الخليط. حطوها في الثلاجه باش تبرد. الوغ هنا غادي ندوز نصاوب لا كريم باتيسير، حيت انا سالات ليا نديرها غير في الدار. خديت هنايا 2 صفار ديال البيض، واحد فانيا، و3 المعالق ديال السنيده، 2 معالق ديال المايزينا اولا 3. درتها فوق عافيه وخليتها يعني تا تجمعات ليا. الوغ هذه لاباط ديالي من بعد ما خرجتها من الثلاجه وهبطتها. من الاحسن تكون واخا تخدموها بارده كتكون شويه صعيبه، ولكن من الاحسن. هنايا كيف كتشوفوا الطريقه اللي كندير انا كل مره، وكيفاش كندير في لي طارطولات، مره كنحط دوك لي مول لتحت، مره كنقطع بهم وكنصاوب الفوق على حسب. كيف كتشوفوا هاد الطريقه، واخا انا راه كيهربوا ليا بغاوش يتشدوا. دخلهم الفران على درجة حرارة 180 درجة ولا 170، شعلوا الفوق والتحت وردوا لهم البال. الوغ المدة ديال الطياب 25 دقيقة، من 20 حتى 25 دقيقة. من بعد طلعت لا كريم شونتي، انا كنستعمل اولالا. خديت تقريبا 2 كيسان، يعني طلعت لي على هذا الشكل هذا، وغنحبس. ابخي غادي ندوز باش نبدا نعمر هذوك لي طارطولات. هنايا غادي نصاوب لا كريم ديبلومات اللي هي الميلونج ديال لا كريم باتيسير مع لا كريم شانتي. خديت لا كريم باتيسير اللي صوت في الدار، وانتم بغيتو تكملوها يعني كيفاش غنقول لكم، غير بشي سباتول، ولا تكملوها بالباطور راه ما كيطرى ليها والو. بالنسبه للناس اللي بغاو لا كريم ديال الحامض تجيهم صفرا، يزيدوا شويه ديال الروح ديال الحامض ولا الملون ديال الحامض. هذا هو الشكل النهائي ديال لا كريم ديبلومات كيف كنقولوا. انا راه هاد البوق ديال سميتو راه سطاني، كل مره كنبغي نصاوب بيه كيهرب ليا قلت غنشري واحد الساعه، باقي هذا شريته ما صدقش ليا. الوغ كيف كتشوفوا درت على هذا الشكل، دزت لاصوص ديال الحامض، لا كريم ديال الحامض، عمرت بها عاوتاني طارطوليط غير بالمعلقه على هذا الشكل هذا. غندوزو نذوقوهم، كل واحد عنده الاختيار يذوقهم باللي بغا. الوغ بالنسبه للحامض درت معاهم هاد سوريز، درت معاهم حب الملوك، ودرت شويه ديال درت سوريس، ودرت شويه ديال المشماش. وبالنسبه للاخرين اللي فيهم لا كريم دبلومات درت كيوي وفريز. كل مره كيفاش درت هنا عاوتاني كيوي وسوريز. ابري درت في الاخر درت شويه ديال البرقوق، درت مشماش، درت كل واحد عنده الاختيار يدير اللي بغا. ديروا البنان، ديروا
التفاح اللي بغيتو تقدروا ديروه. الوغ نتمنى ان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم، ونتمنى هذه الوصفه تعجبكم. مرحبا بكم عندي، اللي ابوني مرحبا به، واللي باقي ما تابوناش يتابونا عندي.